ذوي القلوب الرحيمة، إلى وزير الصحة، خاصة وزير الصحة، والى رئيس الجمهورية بالاخص عبد المجيد تبون. يقول له انت وليد الجزائر وانا راني وليد الجزائر، وجو دخل حالتي ما قدرتش. يا رئيس الجمهوريه، ارجو ان تشوفني نظره الرحمه، خصص علي 5 دقائق وتفرج الفيديو تاعي وشوفني، شوف لي يا رئيس الجمهوريه. فما انا انسان مسلم وفي روح، وانت انسان مسلم وفيك روح، اكيد راح تحس بي يا رئيس الجمهوريه. يا عبد المجيد تبون، ارجو ان تتدخل في حالتي الصحية قبل فوات الاوان. السكر راه يهدد في الاعصاب تاع رجليا، والسكر راه كلالي كاع العروق تاع يديا، راني ما عنديش من ندير ال dialyse. انا وصلت للحضيض، انا وصلت للحضيض يا رئيس الجمهورية يا عبد المجيد تبون. الى السلطات المحلية، الولائيه، كل السلطات، كل المسؤولين، كل المجتمع، كل رجال الاعمال اللي يقدروا يساعدوني، او كل جزائري يتفرج هذا الفيديو يناشد معايا رئيس الجمهورية عبد المجيد تبون، وزير الصحه، ان يتدخلوا في الحالة الصحية تاعي. راني ما قدرتش نكمل نعيش بهذه الحالة الصحيه. Bon. حلقنا.